في قاع الهامور في مطعم سلطع برجر. المكان اللي البرجر بيتقلي فيه تحت البحر ومحدش يسألني ازاي. ايوه بالظبط يا سبونج بوب. سبونج بوب عايش في اناناسة، بس في الحقيقة هو سفنجة بحرية. يعني سبونج بوب الحقيقي سفنجة ملهاش مخ ولا جهاز عصبي ولا قلب، لكن عندها نظام معقد لتدوير المياه جوه جسمها، وتعتبر من أقدم الكائنات متعددة الخلايا على كوكب الأرض. وكمان بيستخدموها في أبحاث لعلاج السرطان والبكتيريا. يعني مش غبي، ده شغال من غير مخ أصلا. أنا على التلفاز. بسيط هنا بيمثل نجم البحر، بس مش بالبساطة اللي شكلها باين. وبرغم ان هو بسيط، قدراته البيولوجية معقدة جدا. نجم البحر اسمه العلمي ستارسي، ومش بيعتبر سمكة خالص للعلم، ومعندوش مخ مركزي، لكن عنده شبكة أعصاب بتتحكم في الحركة والاستجابة. بيستخدم جهاز مائي في أدرعته علشان يقدر يتحرك. قدرته إن هو يجدد أطرافه من أقوى آليات التجديد في الكائنات البحرية. نجم البحر كمان بيقدر يطلع معدته برا جسمه عشان يقدر يهضم الأكل، ولو دراعه اتقطع يقدر يطلع غيره، إنما بسيط لو دراعه اتقطع هيكمل نوم عادي. بالنسبة لشخصية شفيق، فهو شخصية هادية جدا، ودايما سبونج بوب متطفل على حياته، وده قريب جدا من الطبيعة. الأخطبوط يعتبر واحد من أذكى اللافقاريات في العالم. كنت تعرف إن الأخطبوط عنده 3 قلوب، وكمان دمه لونه أزرق؟ الأخطبوط كمان عنده 8 أذرع، كل دراع فيهم مستقل بذاته، كل دراع فيهم عقل لوحده، ومليانين مصاصات قوية جدا يقدروا يمسكوا في الحاجة بسهولة. عايزة أقولك كمان إن هو من أذكى الكائنات البحرية، لو حبسته في برطمان يقدر يطلع منه عادي، ويهرب من فتحات ضيقة جدا. وعشان كده بيصنف الأخطبوط إن هو كائن بيحب يعيش لوحده، مش اجتماعي خالص. يعني هو عصبي زي شفيق؟ لا، دماغه شغالة زيادة عن اللزوم. شفيق دايما في سبونج بوب عنده مشكلة أزلية ما بيعرفش يستخبى منه، ولكن في الحقيقة الأخطبوط كائن ذكي جدا، وبيقدر يغير من لونه وملمس جلده. يعني دماغ شفيق مش نفس دماغنا، دي إمكانيات أعلى بكتير قوي. بس خلينا فاكرين إن الأخطبوط الحقيقي مستحيل يعزف زي شفيق، ولا شفيق هيبقى طعمه حلو قوي زي الأخطبوط الحقيقي. واحد سلطع برجر مع زبد إضافي. نرجع بقى لصاحب مطعم سلطع برجر، مستر سلطع اللي بيحب الفلوس أكتر من الأكل. زد سرعة محركات الإثارة. نخش بقى على شخصية مبنية على كائن مقاتل بطبيعته، السلطعون. مصنف السلطعون من القشريات. من الحاجات اللي بيتميز بيها السلطعون ان هو عنده هيكل خارجي صلب. الهيكل ده بيغيره في عملية اسمها الانسلاخ. السلطعون بيستخدم مخالبه في حاجات كتيرة جدا، يعني بيستخدمها في الأكل وكمان للسيطرة وللدفاع، ولما بيحب يزود سرعته ممكن يمشي بالجنب عشان يبقى أسرع. السلطعون كمان أثبت لنا إن هو عنده سلوكيات ذكية، زي مثلا إن هو يقدر يخزن الطعام لفترات، وكمان يختار أماكن آمنة ليه. يعني بخيل في الكرتون ومحارب في الحقيقة. مستر سلطع في الكرتون بيقدم لنا سلطع برجر، بس في الحقيقة احنا اللي بنعمل منه وصفات كتير. هنروح لسريع. سريع بيمثل واحد من أحدى الكائنات البحرية، اسمه العلمي الحلزون البحري، ويصنف من الرخويات. الحلزون بيتحرك باستخدام قدم عضلية
وعليها كده مادة مخاطية عشان تقلل الاحتكاك. عنده عضو اسمه الرادولا وبيحتوي على آلاف الأسنان المجهرية، وفي منهم كمان بيكون أقوى من الفولاذ. وفي أنواع بحرية سامة جدا بيتم طبعا دراستها في الأبحاث الطبية. هو سريع شكله لطيف، بس هو في الحقيقة مسلح. في النهاية أحب أقولك إن سبونج بوب بيضحكنا وكل حاجة، بس وراه عالم حقيقي. ولو الكرتون دخل عالم البحر، العلم يطلع أغرب مما تتخيل.